السلام عليكم، حياكم الله، ان شاء الله تكونوا بخير، الف خير. بعد الله سبحانه وتعالى، العائلة تاعك هي الاولى، الافضلية والاولويه، ودراهمك وجيبك وصحتك وحنانتك، اهلك هما الاولى. طبق هذا الشيء قبل ما الناس يطبقوه عليك. يعني كاين ناس يعطيك ميعاد ولا تتكل عليه، لما يجي وقت الميعاد يقول اسمح لي راني مع ولادي، اسمح لي راني مع ولدي. هذا ما تزعفش عليه، هذا هو الحق وهذا هو الصح. الخاطرش علاش؟ ما يدوم لك لا صاحب لا حبيب لا قريب لا داوي لا والو، تدوم لك غير العائلة تاعك من بعد رضا الله سبحانه وتعالى والوالدين. ما يدوموا لك غير العائلة تاعك، اشبعهم وتهلا فيهم، وإلا شنفت شنف على كاع الناس الا اهلك، ولا تزيرت انت مسمار طبقها على كاع الناس الى العائلة تاعك، وكرر الاولية والافضليه للعائلة تاعك. واذا ما طبقتهاش انت خلي يطبقوها عليك، خلي يجي نهار تطيح مع الناس وتنوض وتقلعها من روحك وكذا، وفي الاخير لما تطلبه يقول لك اسمح لي ما نقدرش، العائلة تاعي هي اللي تستاهل. السلام عليكم.